السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد لشرح دروس مادة الفيزياء والكيمياء بالنسبة للثالثة إعدادي. فاليوم سنتعرف على درس جديد في جزء الميكانيك. إذن فعلى بركة الله. Alors, vous avez trouvé dans plusieurs boîtes de conservation des matières nutritives, vous avez trouvé la phrase suivante. Donc la phrase c'est le poids net. Est-ce que cette phrase elle est correcte physiquement؟ بمعنى أننا نجد في مجموعة من العلب ولا مجموعة من العلب لحفظ المواد الغذائية نجد هذه العبارة اللي هي لو بوا نت، تعني لي باللغة العربية الوزن الصافي. مثلا في هذه العلبة 250 غرام، يعني لو بوا نت أو الوزن الصافي هو 250 غرام. فهل هذه العبارة هي عبارة صحيحة فيزيائيا؟ إذن فللإجابة عن هذا السؤال ou bien pour répondre à cette question ou bien à cette situation problème, on va commencer un cours sous le titre le poids et la masse. Donc on va voir dans ce cours-là la différence entre le poids et la masse. يعني الفرق بين الوزن والكتلة. Premièrement, on va distinguer entre le poids et la masse. Alors, qu'est-ce que ça veut dire la masse? Donc, la masse est liée à la quantité de matière que contient un corps du symbole M. Ça veut dire le symbole de la masse, c'est M, et d'unité internationale, le kilogramme. إذن في التعريف ديال الكتلة بصفة عامة هي مرتبطة بكمية المادة التي يحتوي عليها هذا الجسم. فمثلا عندما نتحدث عن كرسي فالكرسي فهو يحتوي على كمية معينة من الحديد، فهي كنسميوها كمية مادة الحديد، هي كتلة هذا الكرسي ولا كتلة هذا الجسم. الرمز ديالها في النظام، الرمز ديالها هو الحرف M minuscule يعني بالحجم الصغير، et d'unité internationale هي الكيلوغرام، ووحدتها في النظام العالمي للوحدات هي الكيلوغرام. Maintenant, on va passer au poids. Alors, le poids d'un corps ou la وزن الجسم, c'est la force à distance exercée par la planète, par exemple la Terre, sur les corps. Ou bien c'est la gravité terrestre symbolisée par P. بمعنى أن الوزن هو عبارة عن قوة عن بعد يطبقها أو لا تطبقها الكواكب، على سبيل المثال كوكب الأرض، على الأجسام التي توجد على سطح هذا الكوكب، وكنسميوها مثلا على سطح الأرض سنسميها بالجاذبية الأرضية، ونرمز لها بالحرف P فلاش، يعني P فوق منه سهم، هذا كيدل على أن لو بوا c'est une force، يعني هذا يدل على أن الوزن هو عبارة عن ماذا؟ هو عبارة عن قوة. Donc, le poids est une force, alors la force possède des caractéristiques. Donc, les caractéristiques du poids, pour déterminer ces caractéristiques, on utilise ou bien on a besoin d'une expérience. Alors, dans cette expérience, on suspend une boule à un fil, puis on brûle ce fil. On observe la chute de la boule vers le bas. Donc, باش أنني نتأكد من أن القوة F هي عبارة عن قوة، فلديها ماذا؟ فلديها مجموعة من الخصائص اللي شفنا في الدرس السابق ديال الكتلة
للدرس السابق ديال القوة. إذا فبالنسبة لخصائص الوزن، فمثلا عندما نقوم بحرق أو بتعليق واحد الكرية في بخيط، ثم نقوم بحرق هذا الخيط باستعمال شعلة، فسنلاحظ على أن الكرية ستسقط نحو الأسفل. Voilà. Alors pourquoi? Quelle est la signification physique? Pourquoi le poids, pourquoi la boule chute vers le bas؟ يعني علاش الكرية سقطت نحو الأسفل؟ فهذا دليل على وجود ماذا قلنا؟ هذا دليل على وجود قوة تسمى بالوزن الجسم، هي وزن الجسم. إذا بما أنها سقطت نحو الأسفل، فهذا يدل على أن الجسم، على أن وزن الجسم المنحى ديالو يكون نحو الأسفل، يعني le sens vers le bas, du haut vers le bas. Le centre ou bien le point d'application, c'est le centre de symétrie de ce corps. يعني مركز أو لا نقطة تأثير هذه القوة هو مركز ثقل هذا الجسم. إذا عندنا نقطة التأثير سي لو بوان دابليكاسيون بيان لو بوان داكسيون اللي هي مركز ثقل هذا الجسم. ثم عندنا لو سونس دو شوت، يعني المنحى ديال سقوط الجسم هو نحو الأسفل، فهذا يدل على أن منحى هذه القوة سيكون نحو الأسفل. Alors, vous avez ici les 4 caractéristiques du poids. Alors, le point d'application, c'est le centre de gravité. يعني نقطة التأثير هو مركز ثقل هذا الجسم. La direction, c'est la droite verticale passant par G. Donc, إلا رجعنا للشكل غنلقاو على أن la droite هو هذا، la droite هذا c'est la direction، يعني الاتجاه ديال القوة. وهناك فرق بين الاتجاه والمنحى. الاتجاه هو دائما عبارة عن مستقيم، بينما المنحى فهو عندما أضع هذا السهم، يعني عندما أضع هذا السهم فأنا أحدد منحى هذه القوة. Le sens c'est du centre G vers le centre de la Terre، يعني هو من مركز الجسم G نحو مركز الأرض. L'intensité notée P s'exprime en newton et mesurée par quel appareil? C'est le dynamomètre. Donc on peut mesurer l'intensité du poids، يعني شدة الوزن نقيسها باستعمال جهاز يسمى بالدينامومتر اللي تعرفنا عليه في الدرس السابق اللي هو القوة. Alors, pour déterminer le centre de gravité d'un corps de forme géométrique simple, donc c'est très simple. Donc, pour un solide homogène, le centre de gravité, le centre de gravité coïncide avec le centre de symétrie. بمعنى أنه باش نحدد المركز ديال الثقل ديال واحد الجسم اللي غيكون عنده فقط شكل هندسي معين عبارة عن مستطيل ريكتانجل أو مثلث ان تريونجل أو دائرة واحد لو سيركل. دونك هذا كيكون المركز ديالو ديال الثقل ديالو تيكون منطبق مع ماذا؟ فهو تيكون منطبق مع مركز تماثلي. فمثلا هاد لو كيوب هذا فمركز تماثلي هو تقاطع ديال لي ديامتر ديالو، يعني الأقطار ديالو. هنا غنلقى لو سونتر جي. كذلك بوغ هاد لو ريكتانجل غنرسم لي ديامتر، وفين كيتلاقاو ليا لي ديامتر هو المركز ديال النقطة، هو مركز ثقل هذا الجسم. كذلك بوغ لو كيوب نفس الشيء. Alors maintenant, quelle est la relation entre le poids et la masse؟ يعني اشنا هي العلاقة اللي كتجمع لي الوزن مع الكتلة. Donc, pour déterminer cette relation, on va faire une expérience. Donc, cette expérience,
On mesure avec un dynamomètre l'intensité du poids d'un ensemble des masses marquées. دونك هنا غادي نستعملو التجربة التالية. فغادي ناخد مجموعة من الأجسام. فوالا. دونك هنا عندي كتل معلمة دي ماس ماركي، يعني فرق دابا ما بين الكتلة والوزن. دونك هادو اللي مكتوبين هنا، عندي هنا 100 غرام 200 غرام 300 غرام 400 غرام اي 500 غرام، هادو عبارة عن ماذا؟ عبارة عن كتل معلمة. علاش معلمة؟ حيت مكتوبة فيهم هنا الكتلة ديال كل جسم. دونك غادي نقوم بالقياس ديالاش؟ ديال الوزن ديال هاد الجسم، ديال كل جسم ولا كل كتلة. كيفاش قلنا كنقيسو وزن الجسم؟ قلنا كنقيسوه باستعمال دينامومتر، هو هذا جهاز الدينامومتر. دونك كيكونو فيه هنايا تدريجات، ثم هنا عندي لونيتي انترناسيونال ديال القوة اللي هي نيوتن. دونك اون فا كومونسي par la première masse, c'est 100 grammes. Je mesure son poids. Donc le poids dans ce cas égale à combien? Égale à 0,98. Donc يساوي 0,98. La troisième masse, c'est 300 grammes, c'est 2,94 نيوتن، يعني 2.94 نيوتن. ثم نأخذ كذلك الكتلة الموالية 400 غرام، فيها 3.92 نيوتن. ثم الكتلة الأخيرة اللي هي 500 غرام، فيها 4.9 نيوتن. ثم سنقوم بتدوين هذه القيم على جدول. إذا نعود إلى الدرس. إذا هنا هذا هو الجدول اللي استعملنا دابا، يعني التجربة اللي استعملنا. شنو درنا؟ nous avons mesuré différents masses des masses marquées. لقيناهم هنا راه جي لي ترانسفورمي اون كيلوغرام، يعني حولتهم لكيلوغرام، حيتاش الوحدة العالمية لقياس الكتلة هي الكيلوغرام. دونك هنا عندي 0,1 كيلوغرام اللي هي 100 غرام، هنا راه هي 200 غرام اللي هي 0.2 كيلوغرام، هنا 0.3 كيلوغرام، وهنا 0.4 كيلوغرام اللي هي 400 غرام. الوغ إلا لاحظتو قبيلة في التجربة ملي أنا قست الكتلة ديال 100 غرام اللي هي 0.1 كيلوغرام، لقيت فيها شحال في الوزن؟ يعني اللي القيمة اللي ظهرت لي على الدينامومتر لقيتها هي 0.98. نفس الشيء بالنسبة للكتلة ديال 200 غرام اللي هي 0.2 كيلوغرام، لقيت فيها 1.96. كذلك الكتلة الموالية اللي هي 0.3 لقيت هي 2.94 نيوتن. دونك هذا هو لو بوا ديالها. هنا on va calculer le rapport de P sur M. غنحسب خارج قسمة P على M، يعني غنقسم الوزن على الكتلة الموافقة لهذا الوزن. يعني ماشي غادي نجي ندير أنا لو بوا هو هذا ونجي نقسم أنا على 0.2، نون سي فو. ندير 0.98 ونقسمها على 0.1. فوالا هذا هو لو رابور P sur M. Le rapport P sur M, il est toujours constant. T égale à 9,8. Alors maintenant, on va tracer la courbe de P en fonction de la masse. يعني نقوم بالرسم ديال الوزن بدلالة شدة الوزن بدلالة ماذا؟ بدلالة الكتلة. دونك هنا غناخد لو بوا ou bien l'intensité de poids، وهنا غناخد لي ماس. هنا عندي 0,1 0,2 0,3 0,4، وهنا لي بوا لي ديال كل. مثلا 0.1 شحال لقينا قبيلة؟ هي 0.98. دونك غتكون هنا 0.2 لقينا هي 1.96. ها هي فوالا. Et dans ce cas, on va déterminer le coefficient directeur، يعني غنحدو المعامل الموجه ديال هاد لادغوات. هاد لادغوات يعني هاد المستقيم
لا دومي دغوات هذا غنحدو ليه المعامل الموجه ديالو. ما معنى المعامل الموجه؟ ولا كنسميوه بالميل. يعني كيفاش ميلية هذا المستقيم؟ يعني هنا كنلاحظ ان المستقيم ليس بمستقيم عمودي وليس بمستقيم افقي، بينما هو مستقيم كيفاش داير مائل. اذا هذا اللي كنسميوه لو كوفيسيون ديريكتور، يعني هو الميل ديال هذا المستقيم، يعني بشحال ميلية. Voilà, pour déterminer le coefficient directeur de la donnée droite, on a besoin de deux points. يعني كناخد جوج ديال النقاط من المستقيم. Le point 1 et le point, كناخد le point 1 et le point 2. Voilà. Et je reviens. Alors ici, vous avez G égale. هذا c'est le coefficient directeur, ou G. C'est le coefficient directeur. Donc كيفاش كنحسب هذا le coefficient directeur؟ Donc هنا كناخد جوج ديال لي بوان. دونك لو بوان 1 نبداو بلو بوان 1. شنو عندي فيها؟ غتكون عندي فيها نبداو بلو بوان 2 كنديرو في الكوفيسيون ديريكتور دائما كندير الرقم الأكبر ناقص الرقم الأصغر اللي هي بي 2 ناقص بي 1. يعني كناخد بي 2 ناقص بي 1 ثم كنقسم على لي ماس اللي هي لا ماس ام 2 اللي هي لا ماس M2 ناقص لا ماس M1. La masse M2 ناقص la masse M1. ثم je remplacer chaque symbole ou bien chaque point par sa valeur. يعني نقوم بتعويض ديال كل نقطة بالإحداثيات ديالها. فعندنا هنايا بي 2 فوالا شحال بي 2 بي 2 هي 1.96 هي اللي غتكون عندي هنا. بي 1 هي 0.98 هي هادي. دونك غتكون على هاد المحور الآلتي اللي هو لاكس دي زوردوني. ثم هنا عندي لاكس دي زابتيس. دابا غنقسم على لي زاكس دي زابتيس يعني محور الأفاصيل. شنو عندي فيه؟ هي ام 2 القيمة ديالها هي 0.2 ناقص ماذا؟ ام 1 اللي هي شحال؟ كتساوي هي 0.1. اي جو في لو كالكول يعني كندير الحسابات ديالي فكتخرج ليا هي 0.98 هي 1.96 ناقص 0.98 مقسوم على 0.2 ناقص 0.1 اللي هي 0.1. ثم je trouve la même valeur du rapport P sur quoi P sur M. هي نفسها القيمة اللي حصلت عليها في الجدول اللي هي P sur M. فوالا. الوغ هاد G إيكال 9.8 هاد G هادي qui s'appelle le coefficient directeur غنسميوه l'intensité du champ pesanteur. يعني كنسميوه ماذا؟ بشدة مجال الثقالة. وهاد شدة مجال الثقالة فهي كتميز كل كوكب على المجموعة الشمسية. يعني كل كوكب عنده هاد l'intensité de pesanteur ديالو. يعني كل واحد عنده شدة مجال الثقالة ديالو. إذا رجعنا للجدول كنا لقينا لو غابور بي سور ام ولقينا جي يعني اللي هو لو كوفيسيون ديريكتور لقيناهم بجوج كيساوي 9.8. إذا من هنا اون بو ديدوير لا غولاسيون اونتر بي اي ام. دونك هنا كندير لي غولاسيون ماتيماتيك. دونك عندي بي إيكال ماذا؟ جي فوا ام. دونك غادي نحول ام إلى الطرف الآخر. عندي هنا قسمة ملي غنحولها غتولي عبارة عن جداء برودوي. Voilà, c'est ça la relation entre le poids et la masse. هذه هي العلاقة اللي كتربط لي الوزن بالكتلة. Conclusion. Donc l'intensité du poids P et sa masse M sont liées par la relation suivante. يعني أن شدة الوزن P والكتلة M تربطهم العلاقة التالية اللي هي P تساوي M فوا G. Alors عندي P l'unité internationale ديالو هي الوحدة العالمية لقياس الوزن هي نيوتن. ثم الوحدة العالمية لقياس الكتلة هي الكيلوغرام. بينما الوحدة العالمية لشدة مجال الثقالة هي لو شون بوزونتور هي N par kilogramme. Voilà. Alors, pour HGAD, il n'est pas constante. Ça veut dire qu'il n'est pas constante, il est variable. Variable selon la hauteur, يعني على حساب الارتفاع. فمثلا أنا ملي غادي نسافر على سطح الأرض فالجي راه غادي يتبدل. Selon
لا لوكاليزاسيون، يعني حسب الموقع ديالك. يعني مثلا ملي غنكون انا في كازابلانكا ماشي هي ملي غادي نكون في لا فرانس، ولا ملي غادي نكون في باريس ولا في بلاصه اخرى. فهاد القيمه ديال شده مجال الثقافه فهي تتغير حسب موقعك بالنسبه لسطح الارض. فكذلك على سطح القمر يمكن لنا نحسبوا شدة مجال الثقالة على سطح القمر اللي كنلقاوها 1.62. هذاك الشيء علاش كنلاحظوا على أن هذوك رواد الفضاء كنلاحظوا على أن الوزن ديالهم خفيف. علاش؟ لأن شدة مجال الثقالة على سطح القمر أصغر من شدة مجال الثقالة على سطح الأرض. مفهوم؟ الوغ إلا مشينا مثلا غير من كازابلانكا ليكواتور ولا مشينا لو بول نور، راه كنلاحظ على أن لو شون ou bien l'intensité du champ pesanteur change. يعني ملي كنمشي مثلا من الدار البيضاء إلى خط الاستواء فكنلاحظ على أن شدة مجال الثقالة تنخفض، بينما عندما أنتقل إلى القطب الشمالي فشدة مجال الثقالة ترتفع. إذا كان هذا شرح لدرس لو بوا إي لا ماس، يعني الوزن والكتلة بالنسبة للثالثة إعدادي. فأشكركم على حسن انتباهكم، وإلى درس آخر إن شاء الله. وفقكم الله، وإلى اللقاء.